اليوم بدنا نختبر سيمبا، نشوف في حال هجمني كلب إنه سيمبا بفزع لي ولا لا. تعال سيمبا، ان شاء الله. اجم سيمبا، تعال سيمبا، تعال سيمبا. في كلب قوقازي هان جبته، كلب قوقازي شرس بده يقتلني، يعني اذا مسكني بقتلني قتل موت. هذا الكلب القوقازي. لا، هذا القوقازي اذا مسكني بقتلني. سيمبا، خلي سيمبا يشوفه. حسيت لما الكلب هذا بده يهجم علي سيمبا بس بنجن. مضبوط منيح؟ كيف لا؟ سيمبا سيمبا اجم. هذا الكلب، هذا الكلب إذا مسكني راح يقتلني قتل موت، حاقد علي. هذا الكلب عض صاحبه شطب لقع. هذا نفس لوكو، كيف لوكو البكا عندنا؟ نفس لوكو الكلب الضارب. حكيت سيمبا لما بشوفه بيهجم علي سيمبا من جنب بصير عض في الحديد، بده يقتل الكلب. يعني إذا فلت علي الوحيد اللي بده يفزع لي باجي بشرد وين؟ عند سيمبا. سيمبا تعال كاتر سيمبا. سيمبا صار ضخم. سيمبا إذا فلت بس بشرد عند سيمبا. شوف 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 مجنون، شوف شوف. طلع سيمبا، سيمبا. صور. تعال سيمبا، شوف عرض سيمبا يمكن هيك صار بالضبط، صار عرضه نص متر أكثر. سيمبا كيف الكلب القوقازي؟ صواك الكلب لدى.